خذ اللسان يا مرزوق علشان تصير شاعر. بيض الله وجهك. العب يا لسان المنفرد، رجولتك في خطر قدام الرجال المطاليق. لا تتوتر، المخرج الأول انزل لهم قصيدة، العب في أم كرسترولهم. أخو بنا والله هل يا ماني مفطور إلا على لسانة، أنا شاعر والمعرب ما يدرب وخابر إن اشتعل فطرة مو بخل لسان. وسلامتكم. صح لسانك. إذا ما مشت عاد عندك المخرج الثاني اللي هو حركة أحمد البايف. أسلم الله لا يهينك. إذا عاد مرة عند مخرج الثالث نزل لهم شخصية السفاح، خلهم يحرمون يمدون لسان مرة ثانية. تقول إن لساني كيفني؟ لا والله ما يسدني ولا هو بستريمي إلا العين. يا عادل عزيز الله يبيض وجهك. شكرا لكم. مع تحياتي الهيئة العامة للتصرف السليم قسم المخارج. والله الله يا جماعة اللي بينزل في الذبايح يوخر عني. يا ترك الكوليسترول 1007 مليون.